إله إلا الله محمد رسول الله. أيها الحضور الكريم، وبهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية العروض العسكرية للقوات البحرية بالمنطقة الشرقية المقامة في الشاطئ. صور هذا وانا شو نهزك والله صور مدرسة وحدات الأمن البحرية الخاصة. نرى الآن بعض الفعاليات المتميزة منه. الفعالية الأولى هي فعالية التمارين اللياقية، وهي عبارة عن مجهود جسدي ومهارة تمارين بموجب قواعد متفق عليها، ومن ضمن التمارين التي تؤدى خلال برامج دورات مدرسة وحدات الأمن البحرية الخاصة، ويتم تنفيذها في الحصص الصباحية والمسائية وبشكل يومي دون انقطاع لرفع اللياقة البدنية والوصول إلى المستويات العالية منها لتعزيز قدرة التحمل وتقوية العضلات والمزيد من الطاقة لأداء المهام اليومية. أيها الحفل الكريم، ومن ضمن فعاليات مدرسة وحدات الأمن البحرية الخاصة فعالية الأعمدة، وهي تمارين تتطلب لياقة بدنية عالية جدا وقوة تحمل جسدية يتدرب عليها رجال القوات الخاصة لتساهم في رفع قوة التحمل والجاهزية الذهنية للعمل كفريق واحد تحت الضغط، وتدعو إلى تنمية شاملة للفرد خارجيا كالقوة والمرونة، وداخليا كالطاقة والصحة وتنمية الروح المعنوية.
العوائق والحواجز التي تعترض في مهامه وتتطلب الثقة العالية بالنفس واللياقة الجيدة. المدرسة وحدات الأمن البحرية الخاصة أوشحة البحر وأوسمة البر كتائب بطش متى دمدمت تعاظم في البحر طوفانها، يمتازون بأنهم ذا تدريب عالي ومتقدم، ويمتازون بأنهم ذا لياقة بدنية عالية وحضور ذهني، وتعتبر مهماتهم عالية الخطورة. أيها الحضور الكريم، وبهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية العروض العسكرية للقوات البحرية بالمنطقة الشرقية المقامة في الشاطئ.
അവിടെ പോവാൻ താഴെ പോവാൻ കുറേ സ്ഥലമുണ്ട്. താഴെ പോവാൻ പിന്നെ പൊക്കോ പൊക്കോ പൊക്കോ. Huh?